الى ولي العهد مولاي الحسن، تنقول لك المغاربة معك ورحنا معاك وراه عندك رجال في المغرب، والله تنخليو دماياتنا. وانا ماشي بحال دوك الكذابه اللي تيقولوا من اجل الوطن نموت ونديرو، انا تنقول من اجل الوطن والله تنموت. انا مخزني حتى النخاع، احب من احب وكره من كره. تنعاود نقول لك اسيدي امولي الحسن، حمد الله حمد الله وشكر الله، راه معاك رجال في المغرب، والله الا معاك رجال، ماشي رجال يعني بها ناس كبار في الجيش او ناس كبار في الدولة او لا، راك الشعب، الشعب والشعب، قوة الشعب اقوى من اي حاجة. كيفاش تيشوفك الشعب اليوم، كيفاش تيشوف باك، تنبغيوك وتنحبوك. حنا تنقولها اليوم، حنا مع الملكية وحنا مع الوالد ديالك الله يطول عمره، ولا يهمك احد. راه يخرجوا بالسلاح، يخرجوا باش ما بغينا، باش ما بغاو يخرجوا ضد الملكية، ونخرجوا حنا عريان، نسدرنا عريان ونخرجوا عندهم ونقولوا لهم الملكية ولا شيء غير الملكية في المغرب. الله يطول عمر الوالد والله يخليك لينا.